ريتشو وننوش وصلنا لأفخم وأجمل مطعم على إطلالة بتجنن مع عائلة أختي. شوفوا فرحة الأولاد. ريتشو بدي أحلق شواربه لبكري. كنت احلق له اياهم، عامل لي اياهم خط ما حلو، ما حلو. ما خط، هو هيك اساسيات هدول. اساسيات. وكاري. انا عم بساله ليش يا خالو، ليش هيك عاملهم؟ قال لي خالو انا من وقت ما خلقت ما بعمري مديت ايدي على شواربي، مثل ما ولا مرة خففته. حلو مشان يقووا خالو، مشان يطلعوا. لا ايفون هيك. ها ما شاء الله شو هالجمال حماتي اللي انت حياتي، بسم الله عليكي ما شاء الله. ست الصبايا، ست الصبايا. طب تفضلوا لبرا من غير مطرود، يعني مشان طفوا الاضويه. ليش مش اه؟ جيب لك العسل. ليش العسل؟ معي حماتي، شو بدي بالعسل انا؟ فكرت العسلات تبعاتي، قلت ليش بدي لولو، جيبي لي لولو. نسي حماته. وينها؟ وينها؟ مرحبا اختي. بتحط مكياج. ولي ولي دخيلك يا ربي، دخيلك يا ربي، شو ملبسي لي اياها؟ إيه لا بوسيني اللي قالي اعطيني هي تبع الطبش طبش طبش. خذوا. تعي خالو تعي. بسم الله عليها. ويلي ويلي. ايش في ورا؟ ايش في ورا؟ تعال هون. ما في وراي شيء والله، ما في شيء. من ورا بنتك فك سني لانه عضيته. تعملكم هيك بتم طلع. شايفتك لا تعضها. لك بس اتركني ببوس ايدك، ببوس ايدك بس. اعملي لهم هيك، اعملي لهم هيك، اعملي لهم هيك. اصلا حلوة شوية. ايه شو بدك؟ ما بدي، بس قلت انا خربت لك الفيديو، sorry يعني. لا انا ما اسمع اصلا اغنية. شي يا بابا وينهم؟ يلا حطوا الايبادات لشوف. يلا حبيباتي يلا خلونا نمشي. بدكم تضلوا هون؟ خليكم هون. شو رايكم؟ تبوا هون؟ شو انت عملت؟ تعمل لي نفس حركتي. ايه كوبايين يعني. هيك حدا بيبوس؟ شو لبسوها؟ على الغنية. ليه بس بتبوسني؟ جديدة. طيبة وعنادية. عن ما هيك؟ مو هيك بتقول؟ ايوه. ما بعرف لسه ما سمعتها. عم ركبها، بركبها قافية، مركبها قافية. عمري انزلي انزلي اشوف خالو، انزلي تمشي، انزلي. ولا تمشي طلع حفيانة. ليش بتعمل بتمها؟ انزلي لشوف وقفي يلا. ايه حفيانة البنت؟ حفيانة البنت؟ سبحتوا يا بابا؟ فكيت له سنة للدولفين؟ ايه منيح، يلا برافو. تعي لا لا نفكر. تعي تعي حياتي، انا شو لابسه انت؟ شايف شو لابسه؟ عم ترقص، لا عم ترقص دقيقة شوي. يلا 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 اعملي. رفعت ايديها للسماء، يا رب انقذ جاي. يلا يلا ايه ايه يلا ليلو. برمها لهون على الضوء، برمها برمها هيك، حطها هيك، حطها هيك، ايوه حطها هيك. يلا تعي خالو تعي تعي خالو. شو لابسه؟ زبط لها ثياب، انا كشت لها اياها هون. يلا صفقوا لها صفقوا لها صفقوا لها. ايوه ايه يلا. لا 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 لا. عم تضحك. تعي تعي لعندي، تعي خالو. ما زبطت معك؟ بس شوي. عينتي معلش خالو، هذا الخال اللي بيتمناه كل ابن اخت. سكوت سكوت. والاب اللي بيتمناه كل ولد. شو خالو؟ سلامتك. عجبتك الهزة تبعي؟ شو عشو شو بدك؟ وين حطيت عينك؟ اه؟ بهدلته عادي يا خالو عادي، ما بهدله بعد شوي ما في شيء، شو ضل يعني؟ شو ابن اختي بدي اشيل عليه يعني؟ ما فهمت، بهدلته. جايين على هذا المطعم، اطلالته هديك الجهة على الجبل 100% مبين على عيني. يا سلام يا سلام. افهم شلون كنتوا وسعانين بهالسيارة انتوا. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. ثمانية وولدين، ثلاثة، ثلاث أولاد، ثمانية كبار وثلاثة. الصغار. لا تحسب حالك. نحن هدول ما كبار، ما معبي عينك، طلع عليه. لك مو حرام عليك تريدي الله يساويكي مثله؟ ما بنبين. هيك 1 2 3 4 5 نص 6 7 8، هاي اثنين صغار والثالثة صغيرة. شكو؟ ها؟ ثلاثة كانوا قدام. يلا تفضلوا تفضلوا، خلونا نشوف نستكشف. بس لا مبين والله مرتب هالمطعم، شو رايكم؟ اي والله على عيني الغلاء على الاغلب. شوفي مطاعم بلودان والزبداني حتى والله اكلهم طيب عن جد. مضايا بلودان زبداني اكلهم كثير طيب، يعني ما بفتح الا شيء رفع. تعالوا نشوف، خلونا نشوف. كنتي نامت؟ عن جد عم تحكوا؟ وين؟ والله نايمة. إيه؟ لا فيا حاطة اصابيعها بتمها من الجوع، من الجوع حاطة اصابيعها بتمها. اطلعوا خالو اطلعوا، يا عيني يا عيني. شو هذا؟ شو هذا الشيء اللي ما بيشبهه شيء؟ الله يسترنا. توتو تستقبلوكم هيك بالخضار والاضاءة المدروسه دراسة، يعني هي الاضاءة الصفراء مع الالوان الخشبية. شيء على عيني. زحمة عنده معناتها اكله غير شكل، زحمة معناتها طيب، ازدحام. عاملينكم جوا شلالات وما شلالات. بس على الاغلب هونيك زحمة يمكن عجقة كثير هون، قلنا بنطلع على التراس. في هيك؟ لا بنطلع على التراس احلى، خلينا نطلع على الهوايات. والله القعدة كثير حلوة. أنا مع مرته. تمام يا لا مع مرته. حبيبتي موقف ما بنساه تبع اللي صار معي بأربيل. ايه يا ايه بعثت لي قلت لك الله يخلينا اياك يا ريتشو. كشفته للحكير، كشفته للحكير الندل. طلع طالع عازمها وانا مخلي حجر. بدكم هم ما بعرف. صرنا هون نقعد هون، هون اهدى شيء عن جد. هون كمان بدخنوا بأرجلوا ولا بس هونيك؟ كل محل. يلا خلص هون يلا ماشي الحال. بس هون ما في عجقة. ها؟ ايه اهدى. خلص فوتوا تفضلوا تفضلوا، جاي لجنبك انا. عدوا خالو عدوا، ارتاحوا ارتاحوا. ما شاء الله هالمطعم عم باخذ لكم هيك لقطات سريعة، يعني بيطلع عالم بيفوت عالم. وهي شو نحن بأرض الأسبوع. فكرة الطاولة اللي قعدنا فيها كثير كثير مرتبة هونيك، شايفينها؟ هذا هون بالشتوية بشغلوا لكم نار ومزبوط. هاي شو هاي؟ لازم يكون هون يشغلوا شيء اكيد، يعني اجواء هون بالشتوية ثلج ما ثلج، عاملين اجواء شتوية. هذا اطيب شيء بالشتوية تجوا ننوش. نحن لازم نجي بالشتوية لهون بدنا نعيش اجواء الثلج. ايه والله والله شو رايك؟ اجواء الشتوية هون كثير رح تحبيها، انه برا هيك ثلج تشوفيه مغطى هيك كله ابيض، انت هون هيك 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 وين انا؟ طبيعي. والله طبيعي ما عم بمزح معك. لحقونا بالاكل احسن ما جوزي ياكل. ها؟ وين افتل؟ وين؟ انا بس كنت عم شوف اذا طبيعي ولا وين؟ شو؟ هاي؟ لا بالعكس انا مروق عليها، خليها هيك هلا هيك ليكي باقي. سامحك يا حماتي، background غير شو بدك شوي يعني؟ من الجوع. بتعرفي شو قلت لهم؟ قلت لهم شو؟ جيبوا لي سلطة العدس. سلطة عدس، قلت له نزل لها سلطة عدس. عم الزلمة راسه بلش يعمل هيك. كم مطعم دخلت وبدي مشتهي مع شوربة العدس؟ خلص هاي شوربة عدس، شو بدك؟ القعدات جوا كمان كتير حلوة. ها؟ كثير عجقة. إيه ما شاء الله، الله يرزقهم إيه ما يا شاء رب، الله مطعم يرزقهم. مرتب يعني. وين؟ بعدين هيك حابب تحس باجواء بيتنا، هذا الشلال بيشبه هيك هو نازل. الشلال؟ ايه قريب من بيتنا منه. صوت المي هيك عنا، حاطين لكم عبد الحليم حافظ. عن جد؟ مروقة حماتي، مروقة حماتي على عبد الحليم حافظ. اختي شو بتسمعي انت؟